شو هذا؟ هسه بشيل كل ال moderators، بشيل كل ال moderators هسه. لو بس بعيني مرة بس. اشيل حواجبي. اوه خايف. بستعمل مرايتي السحرية، مراية جيفري ستار. Welcome back to my channel. Hi, how are you? استعمل المراية السحرية. قد ايه بده وقت حتى شعر الحواجب يرجع يطلع؟ هو بيطلع زي شعر الراس يعني بسرعة؟ ولا بياخذ وقت شعر الحواجب؟ لو مس بعيني مرة بس تقول كلام شو إلي، لو بس مرة. هلا هلا هلا، كيفك انقلع؟ لو بس وين راح جمكة؟ جمكة. بدي اشيل شعر حواجبي. انت شلتي شعر قصتك اليوم؟ ما عندي. كذابة، كل امرأة عندها شعر في قصتها. انت ايش يعني؟ ايش يعني انت مو القصة المعجزة، انت مش القصة المعجزة على فكرة، قصتك زي اي قصة. عاملة ليزر يا خالة. عاملة ليزر، عاملة ليزر؟ ايه. احكي عن عاملة ليزر. هلا شو اشيل شعر حواجبي ولا لا؟ شو؟ اشيل شعر حواجبي؟ لا هيك حلو قمر. بدي اعمل، تعالي نكيني، انت شو رايك تيجي تنكيني؟ شو انقلعي انقلعي. ناقصني انا سحقيات على اخر الليل. هسا ايش؟ خلص خلص، لا عن جد خلص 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 عن جد. اسمعوا جد، اذا بيجيني اسد او اشي هديه يعني، اعمل زي هاي اللي هيك، كراميلا sexy lady فديتك يا baby. بتعرفوا الفلسطينية اللي بالضفة هيك، الفلسطينية اللي بالضفة، كراميلا sexy lady فديتك يا baby. خلص رح اشيل حواجبي عن جد، خلص خلص. لا انت لازم، انت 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 انتوا اللي عم تحضروني، لازم بين الحينة والأخرى تعملوا اشي مفاجئ بحياتكم. اعملوا اشي مفاجئ بحياتكم، احلقي شعر قصة، احلقي شعر، خليكي غير عن الناس، خليكي غير عن الناس، ما تخليهم يعرفوا الحركة الجاية بتاعتك، ما تخليهم يعرفوا الحركة الجاية بتاعتك، خليكي مفاجئة. على فكرة هسه ما تقعدوا تحكوا لي حرام وما حرام، ما وقفتش على هذا الاشي اللي قاعد اسويه يعني. بعدين انا مش قاعد احدد حواجبي، انا قاعد اشيلهم، اعتبروا معي سرطان. تحكوا لي حرام؟ كراميلا sexy، والله هيك حلو actually. Swag swag. لا خايف عن جد، خلص عن جد خلص. يما خايف. ايه شكلي زي سرشبيل التعمري. ايه راحوا. اتصل لعلي؟ اتصل لعلي؟ طب ماشي استنى، ما اتوقعش يرد يعني، بس هلا بنشوف. كارميلا sexy lady، فديتك يا baby. كارميلا، خلينا نقول له صاحي، خلينا نسأل شوف صاحي اصلا اول، صاحي؟ كيف صار شكلي؟ كيف صار شكلي؟ دخلنا عليه تليفون عادي. كارميلا sexy lady، فديتك يا baby، بالروح بالدم. المزة العجيبة مش عاجبها اتيكيت. يلا رد، يلا انزل رد، يلا علوش TV. مبسوطين انه في 1000 واحد قاعد يحضر المسخرة هذه؟ لا، وكنت لو قاعد بقرأ قرآن ما حد بيحضرني. المزة العجيبة مش عاجبها اتيكيتي. يا اخي ليش هيك عجد، ليش هيك علي؟ بس بدنا اياه ما برد، لما نكون ما بدنا اياه بيجي. المزة العجيبة، انا خايف. يعني شوفوا حتى هيك في يعني بقدر استغنى، ارجع على الموضوع انه لسه ما حلقته كله، فبقدر اني بس تشوف هذه ال message تعال على حساب سند قطشات الرئيسي اللي فيه 200,000 على ال live، تعال ضروري، ولو اني مش طايقك بس تعال. المزة العجيبة مش عاجبها اتيكيتي. sexy lady، كأنه الزباب بالورا مبينة. إذا قررت يعني ما بدي حدا يشوف الفيديو، عرفتوا؟ We're doing it. We're doing it. We're doing it. We're doing it. ايش هذا؟ ايش هذا؟ ليه في 2000 على البث؟ انا مش فاهم ليش في 2000. انصرفوا اطلعوا برا البث. ايش الخرا هذا؟ يعني انتم مبسوطين انه قاعدين تحضروا واحد maniac قاعد مبسوطين؟ بتقولوا ليش الشعب ما فيش فيه اخلاق؟ قاعدين بدل ما تقيموا الليل وتصلوا الفجر وتقرأ قرآن قاعدين تحضروا واحد maniac قاعد. ولكم ايش هذا؟ طب ما دام okay في 300 واحد، يلا بس تدفعوا مصاري بحلق. يلا خليني اتمنيك و خليني استفيد منكم على الاقل. يلا بس تحطوا مصاري. يلا ها، يلا ها، يلا ها، يلا يلا بس تسكروا هذا بس تسكروا هذا الهدف بحرق حواجبي. غير هيك فيش عندي كلام. يلا انقلعوا، يلا انقلعوا، انقلعوا، يلا يلا انقلعوا. روحي مصي زب بشار الاسد، يلا روحي مصي زب بشار الاسد، يلا روحي. المزة العجيبة مش عاجبها اتيكيت. هذه وحدة تركية بتعمل هذه العصير كثير زاكي، بتعمله بال هذا شو اسمه التن بلات، كثير زاكي. لذيذ. طب ما دام يا منك انت بتدعم شحادين التيك توك، ادعمني انا شحادة، انا شحادة. يلا حط هذا عشان ها. يلا استنى اعملكم فعاليات ابو ليرة ونص. يلا فعاليات ابو ليرة ونص. بشرب بالحمام لانه حمامي قد قص العقرب، يعني الجني والشياطين مش رح يتركوا حمامات القصور وحمامات الاوتيلات ويجوا على حمامي قد قص العقرب هذا اللي انا ما بوسعش فيه. سولان، طب هي سولان، هي سولان، هي سولان هون، سولان عن جد سولان، خلص خلص سولان، سولان مع مصري سولان. إذا ليش في 3700 في ترى أنا مش مرة وما عندي بزاز ولا كس عشان تقعدوا. أنا ضحى العريبي، أنا الصحفية كمايل التعمري. يلا هسه العرب يلا تخانقوا في الكومنتات، يلا يا عرب، يلا يلا تخانقوا في، يلا يلا يا عرب، يلا يلا يا عرب، يلا تخانقوا في الكومنتات، يلا يلا. ايه ايه ما بكفي اسرائيل نايكه طيزنا عشان هسه، يلا بالكومنتات يلا. ايه طب okay سولان، اذا بتحط اسد ما بحلق، اذا ما حطيت اسد، اذا okay اذا حطيت اسد ما بحلق، اما اذا ما حطيت اسد بحلق. يلا معك بعد العشرة، واحد اثنين. المزة العجيبة مش عاجبها اي لا بخاف، يعني already صار منظري زي المعاق. ممكن البث ينزل، ما انا ما بديش 2000 واحد في البث، ممكن ينزل، ممكن تنصرفوا من البث. يلا انا شرموطه، انا منيوكه، انا قحبه، انا كل اشي حرام حرموا الديانات السماوية. يلا اطلع برا البث، يلا يلا. مش انت مسلم، مش انت مسيحية، مش انت يهودي، مش انت بتحب تعاليم دينك وانت عندك اخلاق، انت عندك اخلاق صح؟ مش انت عندك اخلاق؟ يلا اطلع برا البث، يلا يلا. نحن العرب، نحن عندنا اخلاق، اخلاقكم في كسي. ياكل خرا هذا الثاني. لا خلاص. okay استنى خذ نفس، خذ نفس، خذ نفس سنودة، خذ نفس سنودة. في ضرطة، استنى في ضرطة في الموضوع. يلا ضرطة، يلا ضرطة. هسه ناخذ نفس. نفس. قاعد اتمنيك عليكم، يلا خليكم زي الكلاب تستنوا، خليكم زي... هي ريحة ريحة الضراط خرا. يلا جيب عطر. ليش في رمل شريفة في كل مكان؟ مش فاهم. طب ما انا نظفت هسه. ممكن افهم الرمل تاع خرا ليش بكل مكان؟ ما بعرف يوقف خرا. انا بقول لك شو ذنبك انه انا طلعت في ال explore، لانه كس امك مهيج فانا طلعت. يلا تخانقوا. ايه ايه يلا تخانقوا، تخانقوا في الكومنتات، يلا تخانقوا. اصلا هذا الشيء الوحيد اللي انتم شاطرين فيه العرب، تتخانقوا. نفسي العرب يكونوا شاطرين بشيء واحد غير المخانقات. لا من وين بيطلع ام الرمل هذا؟ شو خرا هذا؟ يلا ثواني. جد لذيذ، جد لذيذ. استنى اصور. شوفوا في 3000 منياك قاعد يحضرني. استنى شوي. ببعث هذا الفيديو لأمي. ما بصدق تاركين كل مصايب الأمة العربية وجايين تحضروا واحد يحرك حواجبه. ما بصدق. خليكم قاعد اتمنيك عليكم. يلا ترجوا ترجوا، بوس اصبعي، بوس اصبع رجلي. جعبالي اسمع اغاني وانا قاعد ما عم بصور في هذا التليفون، ما ينفعش. المزة العجيبة مش عاجبها كسكوسة. ما بدي اياكم زي الكلاب، لان انتوا اصلا انتوا العرب مش شاطرين تكونوا غير زي الكلاب، عرفتوا؟ ياي حبيت اسم جواهر، اسمي حالي جواهر. جواهر الأردنية، بنت العشاير الأبية، بنت العشاير الأبية. حبيبتي أنا عربي Pro Max، في فرق، okay؟ أنا عربي بس أنا عربي Pro Max. والمزة العجيبة مش عاجبها. تخيل تخيل قد ايه الله بكرهك، تخيل يعني قديش ممكن انه ربنا يكرهك عشان يخليك تطلع من كس عربي. بين كل كساسة الدنيا ممكن تطلع من كس ياباني، كس صيني، كس امريكي، كس برازيلي، عرفتوا كيف؟ تطلع من كس عربي. يعني هذه اكبر ابتلاء من رب العالمين، هذا اكبر ابتلاء من رب العالمين، تطلع من كس عربي. يلا هسه الشيوخ، يلا شيوخ، يلا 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 شيوخ، يلا فتاوي فتاوي، يلا فتاوي فتاوي، كومنتات فتاوي. وانتم لو بتعرفوا، لو بتعرفوا الدين كان ما تركتوا اخوانكم المسلمين يموتوا بسوريا والعراق وفلسطين. لو بتعرفوا الدين. خايف؟ هلا okay، هلا اسمعوا اسمعوا جد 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 جد، okay جد. اذا طلع المنظر خرا، بس بعمل هيك. اذا طلع خرا يعني. نحن مسلمين، احنا عندنا اخلاق اختكم. على فكرة المسلمين الوحيدين الشاطرين والمسلمين الوحيدين المناح هم باندونيسيا. اكبر دولة اسلامية ولا عندهم مشاكل ولا عندهم اشي. عندهم مسلمين على هندوس على ابصر شو ولا عندهم مشاكل اشي. اخرى نوع مسلمين هم المسلمين العرب، لسه المسلمين الاوروبيين احسن، يعني المسلمين اللي بالبوسنة والهرسك، المسلمين اللي بالبانيا لسه احسن مليون مرة من المسلمين، انتم خرا. هي المشكلة مو بالاسلام، المشكلة فيكم انتم، عرفتوا؟ هو زي ما قلت لكم هي مشكلة بالكس العربي. هي المشكلة بالكس العربي صدقوني. يلا. تعرف شو بدي اقعد؟ بدي اقعد اتمنيك عليكم وهي قاعدة. هي قاعدة. لما انا بدي بحلق شعر حواجبي او شعر كسي، لما انا بدي. بتعرفوا ايام بستغرب بالاشياء اللي عندي اياها بالحمام، ايش هذا؟ هذا لوشن لل tanning. طب ايش هذا؟ ما شريته هذا، ما بتذكر اني شريتها. Aloe vera gel. ليش في عندي كريم طيز؟ هذا الكريم للطيز، بام بام بلام. Elevate your ass scent, stay fresh. A small amount goes a long way. Work into hands and rub all over your ass. أنا هذا عطري المميز. أنا من 7 سنين ما بلبس غير هذا العطر، عطر ليدي جاجا. عندي منه علب. وكثير بحب مسك الطهارة، هلا أنا مش طاهرة يعني، بس أنا بحب مسك الطهارة كثير. بحب ريحته. دائما أصحابي الأوروبيين بيسالوني سان شو تحط؟ هو مسك الطهارة، هذا perfume of the prophet. حلو يلا يلا. لا عندي شطافة هيها. انت الوسخة يا ام كس معفن، هي عندي شطافة. شطافتي محمولة يا ام كس موسخ ريحته سونة، انت كسك ريحته سونة تعرفي؟ هيها شطافتي. وعندي شطافة ثانية على البطاريات بس بالشنطة. مش عاجبها اتيكيت. يلا يلا يلا. ما في احلى من انك تعصب العرب، فيش احلى شعور من انك تخلي هيك كس العربي يغلي. يلا لا غيرت رأيي. ممكن افهم ليش الفلسطينية والاسرائيلية قاعدين يتخانقوا عندي؟ تكونوا فاكرين هذا حساب حسن نصر الله. خير يا اختي ايش فيه؟ هذه شطافة اونلاين جبتها. استنى في ضغطة ثانية، في ضغطة، في ضغطة، في ضغطة. طق طق. خلص عن جد، خلص عن جد، خلص عن جد هسه، خلص خلص كلام زلام، خلص كلام رجال، خلص. انا مو زلمة. هاي خامس مرة بتخوت عليكم وانتم زي الحمير بتصدقوا. خلص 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 عن جد هسه، هاي عن جد مرة، هاي مرة خلص خلص. يما كيف شكلي؟ جاثوم. ليش هيك منظري صار؟ استنى في ضربة ثانية. ماكل spicy انا اليوم، ماكل spicy، ماكل spicy ومعي بواسير من ال spicy، بس انا حمار ما بتعلم. انا حرفيا حمار ما بتعلم، صار معي بواسير من ال spicy، واليوم اكلت spicy يعني اسبوعين هيك. يا ريحة الضراط خرا، استنى اجيب هذا العطر. المزة العجيبة. وبعدين مع رامي البسس هذا، بعدين مع رامي البسس. بتعرفوا شو بحلق شعر؟ thank you فداني. يا اخي ما بفهم الناس اللي بحطوا مصاري لواحد ما بيعرف مين هو. يعني عن جد، يعني okay انا بحب المصاري، ما اختلفنا على هذا الموضوع، يعني انا شحاده وانا رخيص مصاري ما اختلفنا، بس لحد الان ما بفهم فكرة كيف واحد ما بعرفه اصير اعطيه مصاري. يعني على اي اساس؟ على اي اساس انا بدي اعطي واحد مصاري ما بعرفه؟ كثير غريب. ولك هذا المشروم قبل يومين، انا مع المشروم ودون مشروم مجنونة. ليش عم بحلق حواجبي؟ عشان بدي اعيش التجربة، بدي اعمل شيء جديد بحياتي، انا مجنونة وما حدا قدي. بتعرفي هذا سن المراهقة، انا هسه عم بعيش سن المراهقة. جواهر عندما تعشق الشوكولاتة. شو الخرا هذا؟ زي معه سرطان. هلا بقعد احكي للعالم معي سرطان بيعطوني اشياء ببلاش. لا معي سرطان. يعني مثلا تكون واقف على الدور، تكون واقف على الدور، معي سرطان. يي بوجع. يلا شو ايش هذا؟ ايش هذا؟ جاثوم. شكلي زي هذا فولدرمورت. تعرفوا فولدرمورت تاع هاري بوتر؟ استنى استنى، خلينا نظبط الموضوع. يا اخي خلص، الواحد بيعيش مرة واحدة، خلينا نجرب اشياء متخلفة بحياتنا. يعني ما احنا ممكن هسه باي وقت صاروخ يجي نيكنا. خلينا نعيش الحياة. يما شكلي. طب لسه في شعرة معلقة. يما يما عرفتوه هذا تاع فولدرمورت؟ فولدرمورت هذا تاع هاري بوتر. استنى اشرب شوية من ال juice. يما يعني تجربة حلوة بس ما بعيدها. بدنا نقعد نستناه لحتى يرجع يطلع. ليش لسه في اخضر؟ طب ما انا شلته، ليه في اخضر؟ ليه في اخضر؟ طب ما انا شلته. زي المرة لما تتحول وتشيل دقنها بضل في اخضر. طب ما هيني عم بشيل بالشفرة. شو اشيل بال wax؟ اوكس حواجبي؟ هي هسه هيك يعني لما اكون ما في عندي تعابير وجه. ما عندي كريم حلاقة اصلا، ما بحلق يعني، بس بعمل بالماكينة. بس عندي كريم حلاقة انا؟ ما عندي كريم حلاقة هلا، بس عندي aloe vera. احط aloe vera. المزة العجيبة مش عاجبها اتيكيتي. طب يعني احط aloe vera وخلاص، اترك على ال aloe vera شوية. اخي لسه في شعر هون مش راضي تروح. طيب نحط aloe vera. المز في عندي gel aloe vera وعندي سبراي، احط جل ولا سبراي؟ المزة العجيبة مش عاجبها اتيكيتيو. يلا منظرك يضحك. لا كثير هيك شوية. هي بحرق شوية، مو كثير يعني. شو مسوي هذا المزة؟ ولك انزل لعند شرف البيت انت، لعند ام البيت، اخت بسس رجلي وقع الزريعة اخو شرمطه. انا يعني بس اشتقت للطلعات واشتقت لاصحابي والمطاعم، بس لكم اكيد لا. اكيد مش حاشتاق لكم. عرفتوا كيف؟ يلا هلا والله نخلي الحاجب الثاني هيك نعمل look spicy. ايش رايكم نخلي واحد اعمل هيك حلقة بالنص، اشيل هذا هيك وشعري هيك وخلص. تعالوا نجرب. شو ورانا؟ فيش ورانا اشي. بدكم نجرب هيك بالنص نشيل كل اشي؟ بدكم نجرب؟ سنودة صارت تعمل حركات بركات. يلا. وانت ايش دخلك؟ بدك تصرف على قصتي يعني؟ يما شكلي، يما شكلي عن جد زي هذا فولدرمورت. هيك بالنص. لا هيك بالنص. طيب شكلي يا بلعت شعر. مع انه كان لازم اخلي اللحية صراحة، كان لازم اخلي اللحية، اللحية كانت معطي vibes، كانت معطي vibes اللحية على فكرة. كان هي صرت زي mix، صرت زي mix شكلي. اخلي هيك نص محلوق نص لا. المزة العجيبة مش عاجبها اتيكيتي. هسا شو قلتوا، نخلي نص ونص هيك ولا لا؟ شكلي زي قمر رمضان. ممكن ال moderators يعملوا تصويت؟ ممكن ال moderators يعملوا تصويت. اخلي النص ولا اشيله كله خلص نصير زي، ممكن تصويت فعلي؟ هسه كل واحد، ما هو السورية بيحكوا ايه والاردنية بيحكوا ممكن تستقروا على كلمة واحدة لنعم؟ لا او نعم، بس لا نعم لا نعم، مش ايه شو هذا؟ هيك صار بالنص. يما. والله انا فاهم عليكم ولا شيء، بس I think رح اشيله كله صراحة. رح نشيله كله لانه انزل. في ضغطة. هذه للعرب طبعا. هسه ريحتها بتكون زي كستي. هي صار فاز الكل بالتصويت. يعني كل مغسلة شعر. معي سرطان. يما شكلي زي المتحولات، بس يكون شكلي منيك ارحم. جلدي عم بقشب ليه؟ المزة العجيبة مش ليش وين الكومنتات راحت؟ مين قاعد بيلعب بالاعدادات؟ اسمع احنا حكينا بدنا نشيل شعر حواجبي مش بدنا نتحول، في فرق. لسه زبي عندي ما 18 ولو انه صغير يعني. طبعا هسه هذه جارتي الملحدة حتفكرني مجنون. انا الحمار سكنت بعمارة كلها فيش فيها عرب. بس راح بس صراحة أحسن يعني. استنى أجيب الشاحن، التليفون رح يطفي دقيقة. لو بس بعيني مرة بس إني أوين بروحي فيه، لو بس بعيني مرة بس. طيب يلا bye، مسكر هذا التليفون ولا خلاص خليه عادي مش مشكلة. أنا مجنونة. هسه أحط aloe vera. شو ماله كار production؟ فات على الخط؟ يما كيف شكل البني آدم بدون حواجب، سبحان الله سبحان الله، كيف شكل البني آدم بدون حواجب، كتير غريب. لسه في شعر هون. هسه ممكن أعرف ليش العرب عم بتخانقوا بالكومنتات؟ بس أعرف. لسه في شعر هون، كيف هذا بدي أشيله؟ okay okay okay. هلا بس بتعرفوا مع لحية طالع سكسي، حستنى لحيتي ترجع تطلع، لأنه مع لحية وبدون حواجب طالع كثير سكسي. مو فاهم سولان. كس اختي طالع سكسي. مع انه شكل زي الخرا يعني طالع. يي فات شعر بعيني. انت شو شايف؟ انت اعمى يعني؟ ولو كان شعر كس بنت كان دغري عرفت، بس لانك ناشف.